السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من دورة VGS المبتدئين. في الدرس السابق شفنا كيفاش درنا كما قلنا صيفطنا لي دوني في البوس. فدابا خصنا نريكوبيريو داك لي دوني ديالنا كما قلنا يعني في dépense بوان في. فقبل ما غنشوفو داكشي فغنشوفو واحد الحاجة مهمة اللي هي VGS لايف سايكل ولا السيكل دو في ديال VGS. فالسيكل دو في هو يعني كيفاش لابليكاسيون يعني المراحل اللي كتمر منها. فعندنا اول حاجه نيو في ملي كنكريو لانستونس، من بعد كاين بيفور كرييت وكاين كرييتد. يعني كرييتد حتى هي يعني ميثود كتكون هنايا. الا بغيتي مثلا تسيبليها فممكن انك تجي لهنا كتقول كرييتد هكذا. يعني ملي تكريا لابليكاسيون غادي توقع واحد الحاجه، يعني فاش كتكريا كيتافيشا بانه مثلا كرييتد او شي حاجه بحال هكذا. كاين من بعد ما كتكريا لابليكاسيون كاين بيفور ماونت وكاين ماونتد هي ملي كتمونطا وكتافيشا بحال هكذا. كاين ايضا بيفور ابديت وكاين ابديتد يعني ملي كيوقع شي تغيير عليها. كاين ديسترويد بيفور ديسترويد يعني ملي كنسد انا من هنايا وصافي ديسترويد لابليكاسيون. فإلا بغيتي واحد الشرح فهو كاين عند فيرتيكا كدا كداكشي. المهم هاد لوليا انا ما كنعرفو ما كيعرفني غير لقيتو هنايا، لقيتو في جوجل. ففيه واحد الشرح هو كل يعني ميثود وشنو كيوقع فيها. الا بغيتي تشوف، الا كان عندك شويه لونجلي ما كانش عندك لونجلي فشوف جوجل تراديكسيون راه كيترجم من هنا وترجم. فهاد السيد وقيلا كنعرفو فسبق لي شفتو فشي جهة. anyway المهم هو هذا كما قلنا السيكل دو في. فحنا شنو غادي نحتاجو؟ غنحتاجو الماونتد، حيت في الماونتد كما قلت لك يعني ملي كتمونطا لابليكاسيون ديالنا وكتافيشا هكذا فخصنا توقع واحد الحاجة. فحنا غادي نجيو غادي نحيدو هاد كرييتد انا يعني غير بغيت نوريك. فغادي نجي لهنايا غادي نقول ماونتد يعني ملي تمونطا يعني فاش تمونطا لاخر لابليكاسيون ديالي. فملي تمونطا بغيت توقع واحد الحاجة. فشنو هي هاد الحاجة؟ غادي نريكوبيري البوس اللي جاني من الاب بوان في من هنايا. البوس اللي هو هذا اللي صيفطنا واللي سميناه اد ديبونس. فباش نريكوبيريوه كنقول ديس بوان بوس وكنقول بوان اون شنو يعني اون واحد الحاجه في واحد ليفينمون بحال هنا بحال اللي قلنا اون كليك اون كدا. فحنا هنايا شنو كنصيفطو في هاد البوس؟ كنصيفطو واحد ليفينمون. هاد ليفينمون سميناه اد ديبونس. فانا قلت هنايا يعني مني تمونطا هاد لابليكاسيون مني تمونطا لي فمني توقع مني هاد ليفينمون هاد البيس هذا اللي جاني فيه هاد ليفينمون مني وقع هاد ليفينمون هذا اد ديبونس فغادي نريكوب قلنا كنريكوبيري ليفينمون اللي هو هاد ليفينمون اللي هو اد ديبونس اللي جاني في البوس. فملي كتمونطا لابليكاسيون كنريكوبيري ليفينمون اللي جاني في البوس. مازال غادي نشوفو يعني منين يعني نريكوبيري ليفينمون شنو غادي يوقع. فمني غادي نريكوبيري انا ليفينمون خصني توقع واحد الحاجه. فدابا انا مني تريكوبيري هاد ليفينمون هذا اد ديبونس شنو غادي ندير؟ فانا هاد ليفينمون هذا اد ديبونس فبغيت مني يعني مني نريكوبيريه اولا يعني ديكلونشا. فبغيت تنفذ واحد الحاجه. شنو غادي تنفذ؟ غادي تنفذ هاد الميثود هادي اللي هنايا. فكنقول له ديس بوين اد ديبونس يعني الديبونس ديالي اللي هي كاينه في هاد الداتا هادي فغادي تزاد لي في هاد الأراي هادي. ولكن حنايا مازال ما استقبلناش داك الداتا لا هي ولا البوس. واخا انا درت هنايا ديس بوين بوس فمادام اننا يعني فغير حيت انا لقيت راسي انني يعني دخلت في الكود مباشره فداك الشيء علاش يعني ما هضرتش على كيفاش نزيدهم. فدابا حنا خدمنا بالبوس واخا مازال ما زدناهش. فخصني نطلع لهنايا كما كنا شفنا يعني راه ديجا شفنا هضرنا عليها فاش شفنا لي كومبوننت. قلنا كنخدمو بلي بروب ولا لي بروبوزيسيون لي بروبس. فما عرفتش انا علاش عندي هاد بروبوزيسيون لي بروبس. فداك لي بروبس هما اللي كيمكنوني انني نريكوبيري
داك لي فاريابل او لي فاريابل او لي دوني اللي جاوني مع الكومبوننتس ديالي، وحنا الكومبوننت هنايا صيفطنا معاه. فانا البيسي فعندي هاد البيسي شيئا ما ثقيل جدا جدا جدا. فكنظن حتى حيت جا مع هاد الكومبيلين مع الاخر مع هاد الفي اس كود فتا هو كيتقل. فغادي نحيد انني نحيد الكونيكسيون كاع، نحيد الكونيكسيون. شوف فقلتلك انا يعني صيفطنا حنايا لي بروب اللي صيفطنا البيس وصيفطنا الداتا. فهاد لي دو بروبريتي اللي صيفطنا فباش نريكوبيريهم كنجي انا لهنايا غير ديجا شفناها من قبل وكنقول بروبس. فهاد بروبس هي عبارة على اراي، وهاد الاراي هادي شنو كتاخد البيس، كتاخد ايضا الداتا. فخص يكون عندي نفس السميات اللي زدت انا هنا. زدت هنايا بيس داتا فخصني نفس السمية نزيد بيس داتا. زدتي طاطا دير طاطا، اي حاجة زدتيها هنا فخص نفس السمية تكون عندك. فكما قلنا دابا اوتوماتيكمون هو داتا راه كيعرف بان داتا هي هاد الداتا هادي، فغادي يزيدها في الديبونس. فشنو بقى لي غير نديكلونشي ليفينمون. فباش بقى لي غير باش نيكزيكوتي الفونكسيون. فباش نيكزيكوتي انايا الفونكسيون ديالي فغادي نرجع للاخر كيسميتو البروجي ديالي. فانا كنت باغي نهضر على هاد الكليك ولكن نخليها حتى من بعد باش ما نعطيش بزاف د المعلومات باش ما تدوخش. فغادي نزيد دابا حنا قلنا غنزيدو واحد الديبونس غنقولو لوكاسيون غنعطيوها مثلا 1000 درهم. فإلا جينا درنا الموان فها هي تزادت عندي 1000 درهم هنايا كيف كتشوف. فهاديك الكليك هي ديال هاد لا سوبريسيون. فمن بعد غادي نشوفوها خليها من بعد. فدابا حنا كنزيدو لا ديبونس وممكن انني نزيد اي ديبونس بغيت، واخا كنظن بانه دابا غادي يعطيني واحد الايرور. فالايرور هي هادي انه كيبقى مرتبط بهاد فهمتي. علاش كيبقى مرتبط؟ حيت مازال هو كيزيد في الداتا اللي كاينه هنا. فخصني باش نتجاوز هاد الاشكال هذا فغادي نزيدو واحد الكود من بعد. هذاك الكود به غادي نخوي الاخر، خصني نخوي داك الداتا اوبجي من لوبجي اللي فيه باش نتمكن من انني نزيد اوبجي واحد اخر. فغادي نشوفو هادشي في الجزء القادم. فما تبخلش علينا بجيم بارطاجي. نشوفو في الجزء القادم فين غادي نزيد افونسي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.